السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة من استشارة التصميمات. وعدنا بعد العيد، يعني خدنا اجازة عيد كده محترمة ورجعنا بقى عايزين نركز مع بعض عشان في جمدان وعظمة جايين قريب. حرفيا جدا يعني. خدنا اجازة العيد ديت، انا خدتها كده ايه شغل على القناه اكتر، نشوف ايه اللي انتم محتاجينه اكتر. رتبت تايم لاين محترم جدا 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 للفتره اللي جايه، فلو انت لسه مش عامل سبسكرايب انزل اعمل سبسكرايب، فعل زر الجرس على طول. وحقيقي بجد الحلقه دي لازم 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 النهارده اتكلم عن نقطه مهمه جدا، وهي ايه العظمه دي؟ تحدي شي ان حرفيا من اقوى التحديات اللي اتعملت، ان لم يكن هو اقوى تحدي اتعمل لحد دلوقتي. الشباب تحس ان هم كان عندهم كبت كده، اللي هو راح مطلعينه ورا واحده في تحدي شي ان بجد قوي جدا. التصميمات اللي اتقدمت جامده لدرجه لا تتخيلوها. عايز اقول لكم ان انا نزلت ستوري اوريدي على الانستجرام بالحته ديت، يعني اتكلمنا فيها عن انا لما باجي افلتر ديزاينز ببدا اشيل الديزاينات اللي هي اوريدي مش ملتزمه بالبريف، وابدا اشوف التصميمات الاقل وببدا استبعدها. حرفيا اللي استبعدوا في الاول كانوا تقريبا فرنج 5-6 تصميمات تم استبعادهم، اللي ما التزمش بالسايز او بالمقاس اللي احنا حاطينه، اللي ما التزمش بالبريف بشكل ما، اللي عمل تصميم مثلا فيه اخطاء كتير جدا. كل دول تم استبعادهم، كانوا عباره عن 5 من اصل عدد كبير جدا. وبدات افلتر باحسن التصميمات، واللي اتبقى ان انا اختار 4 تصميمات من وسط حوالي 20 تصميم. لك ان تتخيل اطلع 4 تصميمات من وسط 20 تصميم كلهم جمال وكلهم اقوياء جدا. فلو انت النهارده تصميمك ما طلعش معانا، مش معنى كده ان التصميم بتاعك وحش خالص. ارمي الفكره دي ورا ظهرك، لان حرفيا في تصميمات كتير جدا عظيمه جدا اتقدمت ومش طالعه معانا النهارده في استشاره تصميمات. فلو تصميمك ما طلعش اعرف ان هو حلو جدا كمان. طب انا عايز النقد بتاعك يا ابو حميد، ادخل معانا على ديسكورد، هتلاقي اللينك تحت في الديسكربشن. وبالمناسبه تقدر تتابع اخر الاخبار معانا على التليجرام، هتلاقيه برضو تحت في الديسكربشن. وعايزك بقى تركز معايا جدا، لو انت لسه اول مره تتفرج عليا هرجع اكد عليك تاني، سبسكرايب، فعل زر الجرس، وادخل معانا على الديسكورد، هتلاقيني بتابع معاك بشكل دايركت اول باول. وتقدر تشارك معانا من خلال الديسكورد او التليجرام، بينزل عليهم البريف، وتقدر تبعت البريف على التليجرام من خلال الجروب بتاعنا، او الديسكورد من خلال تشانل استشاره تصميمات. تقدر تبعت تصميمك هناك وبيشارك معانا، بس اهم حاجه تكتب عليه اسمك على الفايل، مش على الديزاين او مش جنبه في رساله تانية. اسمك على الفايل نفسه، سمي الفايل باسمك ثنائي عشان يتم نطقه في الحلقه. المهم مش عايز اطول عليك اكتر من كده، عاوزك تركز معايا جدا. شوف الاخطاء، حاول ما تغلطش فيها تاني، طور من نفسك. وما شاء الله بجد في ناس ياما بتشارك معانا فعلا طوروا من نفسهم من خلال استشاره التصميمات دي، حاجه تفرحني جدا حرفيا. وربنا يديمكم وربنا يوفقكم في حياتكم. ومهم نركز معايا جدا. كوبايه القهوه التمام، ويلا بينا يا فنان. والتصميم الاولاني معانا من اللي فاز في التحدي اللي فات بالمناسبه، وهو كريم شعراوي. وبجد يا كريم يعني انت دايما كده بتفاجئنا، واضح ان ده تاني تحدي ليك وانت ايه مصر على المراكز الاولانيه. تسلم ايدك يا صديقي، التصميم شكله رايق جدا. الحق خصومات شي ان، وفعلا حطيت لي حاجه من التارجت اودينس وهم البنات. معظم التارجت اودينس بتوع شي ان هم البنات، اوريدي في حاجات ولاد بس يعني هو ايه، فلا كفو عليك، عرفت توظف لي الجزئيه ديت كويس. وحطيت لهم هدوم ورا الموبايل مع شاشتين، واحده للانترو اللي هي تقريبا مش هي بس يعني ماشي تمام زي الفل، مع برضو علامه للخصومات والتايبو بتاعك الشكل لذيذ مع علامات التحميل. واوريدي انت بصراحه ملتزم بالبريف بشكل لذيذ جدا. تسلم ايدك يا كيمو في المقام الاول. وخلينا نخش بشكل دايركت ازاي ممكن نخلي التصميم احسن واحسن. اول نقطه، ويعني دي النقطه اللي انا هعاتب عليك بشكل ما فيها، وهي ان الشادو هنا قوي جدا بالنسبه لان هو نازل على الموبايل. طب ليه يا ابو حميد؟ ما هو اوريدي في كونتاكت شادو وبتاع. ما هو الفكره ان شاشه الموبايل ديت مش ورقه، شاشه الموبايل ديت اوريدي مصدر ضوء، يعني انت المفروض بتتعامل معاه ان ده في لايتس نازله منه، فتبدا تديني هايلايتس طالعه من التصميم بحيث انها تحسسني ان في اصلا سورس لايت في التصميم بتاعي. فاول نقطه خالص وهي ان الشادوز هنا تقيله جدا، محتاجه انها لو هتحط شادو هتحطها خفيف جدا بناء على مصدر اضاءه، او انك ما تحطش اصلا شادوز وتبدا توزع اصلا ده كمصدر اضاءه ثانوي غير الرئيسي معاك في التصميم بتاعك. نقطه كمان مهمه، وهي ان حسيت ان التحميل هنا، علامات التحميل نفسها
نفسها صغيره ومضغوطه تحت، مع ان المفروض يكون عليها الفوكس، لان انا قلت لك في ان هدف من التصميم ان انت تخلي الشخص اللي يشوف التصميم يحمل الابلكيشن، فمحتاج ان دول يكون عليهم ان فوكس شويه اكتر. طب ازاي؟ ان انت تدخلهم اكتر جوه التصميم، يعني ما يبقوش ماشيين قوي على مساحات الامان بالظبط، لا دخل اكتر جوه التصميم عشان يكونوا واضحين. نقطه كمان معانا وهي التايبوجرافي، تمام؟ انت عطيله ميل بشكل ما ان هو يكون داخل لجوه كده وطالع، فهنا المساحه دي الاقرب وهنا المساحه دي الداخله اكتر لجوه. فلما تيجي ترسم شيب زي دوت يا كيمو، المفروض الزاويه الضيقه ديت تكون هنا كده في الجزء ده. طب هنا المفروض تكون زاويه اوسع، اللي هو يكون نازل كده، فاهم؟ بحيث ان انت تحسسني بالعمق. فالشيب ده بيديني العمق بتاع التكست نفسه داخل ازاي، فاهمني؟ فما كانش انسب حاجه ان انت تحط الشيب كده. عجبني قوي التكتشر اللي موجود في الخلفيه، وعجبني فكره الفيلميه والشغل اللي انت عامله ده جميل جدا، وتسلم ايدك يا كيمو. والتصميم اللي بعد كده معانا من لاشين ديزاين، ولاشين بصراحه عامل لها تصميم هنا شكله حلو قوي، حبيته يا لاشين، كفو عليك. توظيفك للالوان وطريقه ان انت اصلا عامل الموبايل نفسه طالع منه ريد كاربت كده، البنت ماشيه عليها بشكل لذيذ حلو قوي انها تتمشى كده على التصميم، مع نزل الابلكيشن او التطبيق والحق الخصومات، رغم ان انت ما التزمتش هنا بالبريف. وخلي بالكم من جزئيه البريف ده يا شباب، عشان الطبيعي ان انا استبعد التصميمات اللي مش ملتزمه بالبريف، بس انا عديت حته الكابشن النهارده لان معظم التصميمات اللي اتقدمت قويه كانت مش ملتزمه بالبريف بس. لكن اللي ما بيتشافعش فيها خالص اللي ما التزمش بالمقاس، يعني انت لو رحت المقاس تاني فانا ده عمره ما هيتعرض اساسا، ده مش هيطلع معانا في التصميم. فيعني نركز في البريف بطريقه ما ان انا ابدا اوظف بالشكل اللي انا عايز اوصل بيه الرساله بتاعتي. فهنا لاشين عمله لنا بشكل لذيذ جدا، فكره اللي هو نزل الابلكيشن والحق الخصومات، وجاب البنت اوريدي لحقت الخصومات من شي ان بشكل لذيذ قوي، انها طالعه من شي ان على الريد كاربت اللي هي بقى منتصره وحاجه كده قويه جدا وعليها الاضواء مع توظيف الالوان مع الكيرف اللي موجود في الرسم هنا، شكله حلو قوي قوي قوي. تسلم ايدك يا لاشين. خلينا نخش بشكل دايركت ايه اللي ممكن يخلي التصميم شكله افضل وشكله احسن من كده. اول نقطه وهي الموبايل اوريدي اتجاهه ماشي ناحيه الاتجاه ده، فاهم؟ يعني اللي هو رايح كده. الريد كاربت ماشيه ناحيه الشاشه نفسها. طيب الريد كاربت طالعه من تحت الموبايل، فديت معناها ان انت بتوصل للموبايل مش بتوصل للابليكيشن. فدي اول نقطه. فانا عايز اول حاجه ان الريد كاربت تكون طالعه من الموبايل نفسه، من جوه الموبايل مش من تحت الموبايل، تمام؟ دي اول نقطه. في تاني نقطه، لو انت عايز توظفها كده فعلا، فزاويه الموبايل نفسها اللي احنا بنتكلم فيها دلوقتي دي المفروض توديك لمنطقه ابعد شويه، ما تودكش ناحيه الموبايل من تحت كده. فانت طلعتها لي بكيرف، المفروض الكيرف ده طالع ونازل مش داخل بكيرف اللي هو للجنب. دي نقطة تخلي بالك منها بشكل ما. وتاني نقطة واللي انت ما وقعتش فيها لوحدك واللي 90% من المصممين بيقعوا فيها، وهي توظيف الانجليش في التصميم بتاعك. فانت هنا اوريدي عامل جيت اون جوجل بلاي او داونلود اون ذا اب ستور، ففي الاتجاهين انت عامل حاجة بالانجليش، في تحميل الان، حمل الان من جوجل بلاي، والحاجات دي بالعربي. مكانها هنا كان هيكون مناسب، لكن دي مكانها اوريدي هيكون بالانجليش، فهيكون موجود هنا زي ما كريم لسه موظفها في التصميم اللي قبل ده على طول. النقطة دي تخلي بالنا منها كلنا يا شباب. فكرة الانجليش بتحط من على الشمال، العربي خليك من على اليمين. فكرة ان انت عملت لي برضو الشبات اللي هنا ديت من جوه التصميم، اوريدي انت مستخدمها من جوه مع الالوان اصلا من الابليكيشن، رغم ان اصلا الابليكيشن بتاع شين ملوش الوان معينة، الناس كلها اطلقت العنان لمخيلتها، فانت جبت الوان شكلها برضو ايه نوعا ما لذيذة، حفزتني. وشكل اللون الابيض اللي هو عاطيلي لايت شكلها قوي جدا وشكله لذيذ جدا. خليني ادي لك اقتراح يخلي التصميم شكله افضل وافضل، وهو انك تلعب بجريهات على ان هي شادوهات في التصميم بتاعك. ازاي؟ ان انت تحدد مصدر اضاءه جاي مثلا، ولنفرض ان هو جاي من هنا، وابدا ادي تغميات بالجري كده من حوالين التصميم من تحت مش من فوق بالشكل ده، بحيث ان هو يدينا مثلا شكل الكيرف كده بالجري من الغامق للافتح لحد ما توصل للابيض. والغامق هنا انا مش قصدي جري غامق قوي او رايح لدرجه جري غامقه جامد يعني بمعنى اصح، لا احنا ممكن نخلي الجري مثلا في الاضاءات بتاعته تكون من 70% مثلا برايتنس، من 60 65 70 75 ما الى ذلك، وانت رايح على 100% برايتنس، كان هيظبط معاك اكتر واكتر. وبجد حرفيا التصميم تحفه، وتسلم ايدك يا لاشين. والتصميم اللي بعد كده معانا من ميسره سامي، واللي بصراحه
عجبني قوي التصميم. بالمناسبه ميسره مقدمه معانا 5 تصميمات اللي هو بتقول لك نقي اللي انت عايزه منهم وانطلق وعيش حياتك. فبجد تسلم ايدك يا ميسره. حبيت قوي الكومبوزيشن في المقام الاول، الكومبوزيشن بتاعك لذيذ. برضو عجبني فكره العناصر اللي انت حطهم هنا ديت، اللي هو تحسيها فعلا حاجات مشترياها من على شين بالبادج بتاعها نفسه، شكله حلو قوي قوي. وظفتي الانجليش بشكل كويس، جيت ان او جيت اون جوجل بلاي عملتها بشكل حلو جدا. استغربت شويه الشيب اللي انت عملتيه هنا ده، مش متعودين عليه كديزاين بنحطوه يعني. هو ككتله وكتوزيع كتل في التصميم شكلها حلو قوي، تسلم ايدك عليها. بس اعتقد لو كنت حطيتي لوجو شي ان كده من غير شيبات خالص هنا كان هيطلع يعني اورجانيك اكتر شويه من كده. برضو فكره الكومبوزيشن لسه قايل لك عليها حلوه قوي. مصدر الاضاءه انت المفروض جايه عندك من هنا، كان ممكن بس تديني شويه لايتس من هنا كده على الباك جراوند نفسها علشان اعرف مصدر الاضاءه جاي منين، لان حسيت ان في قطع في الجزئيه دي كده بشكل مباشر قوي كده، محتاج ان هو يتظبط اكتر واكتر. خليني برضه اقترح عليكي فكره ان انت تخلي الابيض ده يكون جراي، ما يكونش ابيض صرف اللي هو ابيض بيلمع. لو تطفيه شويه اكتر من كده هيكون احسن. ولو كنت خليتيه شيب دايركت كده يكون ابيض ما فيهوش الشرشره اللي موجوده هنا ديت او الحاجات اللي انت ضايفاها قدام ديت، برضو ما كانش ينفع ان احنا نلعب في اللوجو. كان المفروض يتحط اللوجو زي ما هو، ما تلعبيش فيه خالص. والفونتات اعتقد كان في فونت تقدمت احسن من كده، ممكن تختاري منهم فونت وتنفذي على اساسه وكان هيطلع احسن بكتير. فكاقتراح اساسي او كمنطقه محتاجه فعلا تتظبط، وهي الشبات اللي منضافه هنا والشرشره اللي محاصله مع التعديل على اللوجو، دول ما ينفعش يتحطوا، بلاشهم خالص، هيطلع معاكي التصميم احسن. خليه كده زي ما انت ماشيه مع لون جراي اللي هو مش ابيض، يكون ابيض مطفي شويه في رينج برضه الاضاءه بتاعت 80 او 70 هتكون احسن بكتير جدا معاك يا ميسره. وانت توتال التصميم شكله لذيذ وتسلم ايدك يا ميسره. والتصميم اللي بعد كده معانا من محمود سمير. وحوده هنا بصراحه انا عجبني التوظيف بتاعك للبريف. طب ازاي؟ الحق خصومات شي ان في المقام الاول هنا كده، الحق خصومات شي ان، حمل البرنامج الان واستمتع بالخصومات. فانت جبتها لي رساله مباشره بشكل حلو جدا، جبت لي ابلكيشن شي ان في المقدمه، حطيت لي سكرينات من شي ان من جوه. بجد بجد عايش الكومبوزيشن. انت اشتغلت على السيمتريكال بالانس بس هي محتاجه تتظبط، لسه هنتكلم فيها دلوقتي. خلينا نخش بشكل دايركت ايه اللي ممكن يخلي التصميم شكله افضل وافضل. اول نقطه تخلي شي ان هنا كده في النص من فوق علشان تحقق السيمتريكال بالانس بشكل اكبر بكتير من اللي انت وصلت له لحد دلوقتي. تاني نقطه وهو الموبايلات اللي ورا دي حسيتها صغيره جدا، والسكرينات هتلاقيها متاكله من جوه. دي نقطه برضو محتاجه انها تكون واضحه، لان انا عايز احس ان دي فعلا الموبايل بتاعي هو مفتوح، فاني دي سكرين اوريدي مفتوحه على الموبايل. فكنت ممكن تكبر لي التصميم او الموبايلات دي تكبرها سنه اكتر بحيث انها تكون قريبه شويه لحجم الابلكيشن اللي قدام ده، مع ان انت توازي لي. بص هو الالاينمنت فيه مشكله، يعني هنا المساحه من هنا لهنا مش نفس المساحه من هنا لهنا خالص، في تحس انها مترحله ناحيه اليمين شويتين، فمحتاج ان انت تظبط الالاينمنت انها تكون متوصله مع التصميم من النص. كمان التكتشر اللي موجود في الخلفيه حسيته ان هو شارب جدا وكبير، محتاج ان انت تخلي التكتشر بتاعك يكون انعم شويه، لان ده بيتارجت اكتر البنات، محتاجين حاجات تكون ناعمه. وبرضو الناس اللي راحت للساتيوريشن العاليه مش قوي طبعا، مش اللي هي الساتيوريشن اللي توجع العين، الساتيوريشن الاعلى كان احسن بكتير. فكنت اقترح عليك ان انت تستخدم حتى لو نفس الوانك بس بساتيوريشن يكون اعلى، مع ان انت تعمل الاين من النص، مع ان انت تظبط احجام الموبايلات والسكرينه اللي موجوده فيها، هتظبط معاك جامد جدا. وبجد تسلم ايدك مع توزيع التكست برضه، وبجد تسلم ايدك يا حوده، وبالتوفيق ليك في التحديات اللي جايه. ونيجي للديزاينر الجامد جدا ماجد حسين. وماجد قدم لنا 3 تصميمات حرفيا اجمد من بعض، اللي هو انت ما تبقاش عارف طب تاخد ده ولا ده ولا ده. تصميمات يعني اللي بيقول لك ايه، انت خد اي واحد كسبه انت فاهم، اللي هو عامل لك تصميمات جامده جدا. بجد برافو عليك يا ماجد، كفو عليك التصميم، حبيته قوي قوي قوي. وده اكتر تصميم عجبني وشدني، فكره القصه اللي انت عاملها فيها، البنت قاعده في البيت بتاعها على الكنبه، وفي نفس الوقت يعني جالها الحاجه لحد عندها، السكرين اللي انت عاملها بشكل لذيذ جدا بجد. يعني كفو عليك التصميم متكامل وشكله حلو جدا. يعني انا اي نقد هديهولك دلوقتي هيكون هنتفع عشان نخلي التصميم احسن واحسن. بشكل دايركت خلينا نبص على ايه اللي ممكن يخلي التصميم افضل شويه. ممكن تكبر سنه التكست بتاع حمل التطبيق دلوقتي ده، او حمل التطبيق الان سنتين بسيطه كده، زي ما انت مثلا ايه متخنه شويه. حتى انت يعني في تصميم تاني انت كنت من ضمن التصميمات اللي انت مقدمها
كان الفونت رفيع، ولو كان دخل معانا في استشاره تصميم كنت اقول لك طخن الفونت. فهنا بنقول لك كبر الفونت سنه صغيره، مع فكره ان انت تدخل برضو الايتمز سنه كده لجوه، نفس النظام سنه لجوه، وتحكم في التصميم بتاعك. ممكن تصغره شويه بس هو حجمه بصراحه انا شايفه لذيذ جدا. تعال نحنتف اكتر في الشادوز اللي موجوده هنا، وهو ان انت عملت كونتاكت شادو تمام، عمل كونتاكت شادو بشكل لذيذ، والظل اللي تحت الكوتش نفسها والكنبه بناء على مصدر اللايت اللي هو نازل من فوق، وهعتبر ان هو نازل من هنا برضو لان هي المفروض هنا المساحات متساويه. كان المفروض لو هو نازل باتجاه واحد فهيكون الشادو رايح بزاويه ميل كده علشان خاطر الاتجاه جاي من فوق. لكن انت اوريدي حتى اللايتس هنا انت موزعها ان في لايتس جايه من فوق من الجنبين، نفس النظام على الكوتش اللايتس جايه من هنا ومن هنا. فانت كتعديل عشان نحاكي اللايتس اللي نازله ادي نفس مصدر اللايت ده جاي من هنا برضو، يا اما توزع اللايتس بتاعتك بناء على مصدر اللايت اللي انت سايبهولي من فوق. فيعني على اعتبار انها جايه من ناحيتين فانا اتفق معاك الكونتاكت شادو اللي انت عامله ده لذيذ، بس هنحتاج ان احنا نرسم الشادو بقى اللي تحت ازاي. ان هو يكون واخد كيرف كده، وان هو يكون واخد كيرف كده طبعا مع سنه بلور، مع سنه بلور كيرف برضو نفس النظام كده انا يعني برسم كده اي كلام انت فاهم، يكون داخل لجوه، وفي نفس الوقت الظل الكونتاكت شادو اللي هنا ده يكون مسحوب، يعني ما يكونش بس دايره كده محطوطه، لان ده كده انت كده بتقلب الشادو. لكن الشادو الطبيعي ان هو يكون تقيل من هنا ويبدا يسحب ناحيه الشادو اللي تحت الكنبه نفسها، فاهمني؟ وبجد بجد يعني خلينا نرجع تاني التصميم بشكل ما شكله لذيذ جدا. فكره برضو القطعات اللي موجوده هنا فمش شايف ان هي داخله لجوه، فانت ممكن تعمل كونتاكت شادو ما بين الشوزه نفسها وما بين الكوتش نفسها او الكنبه نفسها، مع يعني انا مش عايز بصراحه يعني ابوظ لك هو تصميم جامد، بس اللي انا بقوله لك ده هيحسنه اكتر واكتر، فاهمني؟ هو التصميم على وضعه كده شكله حلو جدا وشكله جميل جدا وتسلم ايدك، بس انا بقول لك على حاجات تحسن منه اكتر واكتر. برضو فكره اللايتس اللي نازله المفروض ترمي لي يعني شادو محيطي زي اللي تحت الكنبه كده بالظبط من الجنب هنا، مع ما يكونش التقل الجامد ده والبعد الشادو عن الايتم بتاع الشنطه نفسها. فانت محتاج ان الشادو يكون تحت تحت الشنطه نفسها، كان هيطلع اجمل بكتير من اللي انت وصلت له. بس ان توتال التصميم شكله حلو قوي، وعجبني قوي السكرينات اللي انت حاططها ديت، يعني القصه اللي انت عاملها بجد يا ماجد تسلم ايدك عليها، والتوفيق ليك في التحديات اللي جايه. والتصميم اللي كده معانا من مهند احمد، ومهند هنا انا عجبني بجد فكره ان انت عملت القصه بتاعت ان التليفونات نفسها واقفه على الارض كده وحواليها الايتمز اللي جوه اصلا التصميم، مع خصم انت جبته من عندك يعني ماشي، يعني انا هعديه عشان احنا بنعمله بريف مش رسمي، لو بريف رسمي ومش محطوط لك الخصم تبقى مصيبه طبعا على طول دايركت يعني. فالتصميم هنا الوانه عجبتني، الساتوريشن شويه كده مع التوزيع او الكومبوزيشن مع التقفيله اللي موجوده تحت برضو شكلها حلو جدا بالقفله الريشه ديت. انا عارف انت بتقفل بيها الكومبوزيشن من تحت، موازن لي التصميم بشكل حلو، وبصراحه التصميم شكله جميل جدا. خلينا بشكل دايركت نشوفه المشاكل الرئيسيه اللي موجوده في التصميم وايه اللي ممكن يتعدل. واول نقطه واللي هي وقع فيها اكتر من 90% من المصممين اللي احنا لسه قايلين عليهم من شويه، وهي فكره الجوجل بلاي والاب ستور بالانجلش حطهم من على الشمال. طب انا مضطر احطهم هنا، مش هقعد اعدل في التصميم كل شويه، في منهم بالعربي تقدر تحطهم وانت اوريدي اصلا متارجت عرب، فالافضل انت تحط بالعربي كان هيطلع معاك بشكل حلو جدا. عندي عتاب بشكل كبير جدا عليك يا صديقي في جزئيه القص، يعني انت اولا عندك هنا حواف بيضه كتير جدا محتاجه ان هي تتشال من التصميم. كمان اوريدي الشوزه دي المفروض بتكمل على كده تقريبا، فانت قصيت الجزء اللي هنا خاص بالشوزه، المفروض دي تتشال ما اتشالتش، ففي مشكله رئيسيه في القص باينه جدا على فكره. برضو نفس الجزئيه هنا، ده مش معناه ان انت يعني تصميم وحش، لا تصميم جامد جدا، بس عندك مشكله عايز تعدلها او عايز تظبطها. لو انت استسهلت ورحت للقص التلقائي حاول تتعلم البين تول، ولو ما يعني لسه عايز تظبط البين تول وكده هحاول برضو تقدر تتواصل معايا على الديسكورد، هبعت لك لينك موقع بيساعدك على التعلم على البين تول بشكل دايركت برضو. فاحنا عندنا مشكله كبيره هنا في القص محتاجه انها تتظبط، ركز على المشكله دي. برضو نفس النظام هنا في ابيض موجود عندك في التصميم، يمكن قص الدنيا عايز يكون سموز شويه ما يكونش مقطوع بالشكل القوي ده. برضو فكره ان انت بتلعب على الازرقات والاصفر، فهنا في لون بنفسجي. طب انا اعمل ايه يا ابو حميد؟ هو الصوره نفسها فيها بنفسجي، يو ساتوريشن يا صديقي على الموبايل واسحب الساتوريشن خالص، لان دي احنا مش عايزين من الموبايل غير السكرين، ولو هو ابيض واسود مش هزعل من حاجه، فشيل اللون البنفسجي ده خالص. نقطه كمان وهي الاحمر هنا لاسع بطريقه ما كساتوريشن، برضو نفس النظام هنا اللون
مطفي كساتوريشن، الساتوريشن متوزعه بشكل مش متكافئ، محتاج ان انت تخلي الساتوريشن بتلعب ايه حتى بتدريجه معينه، ما يكونش قاطع بشكل ما بالشكل دايركت اللي يوجع العين شويه كده. برضو جزئيه كمان وهي الفستان لونه ازرق، الباك جراوند لونها ازرق، الساتوريشن متقاربه، فحسيت ان الدنيا داخله في بعضها قوي اللي هو ممسوحه. طب ابرزه ازاي؟ يا اما تغير لون الفستان بالهيو ساتوريشن برضو معاك الازرق، شفت الازرق كده على اي لون تاني، مثلا اللون الاصفر اللي موجود هنا ده كان هيكون رايح معاك اصلا ريليتد اكتر للالوان اللي انت مستخدمها او الكالر باليت اللي انت ماشي بيها، او ان انت تظهرها لي باضاءه جايه من الخلفيه لو انت اوريدي حاطط اضاءه من الخلفيه. برضو فكره الالاينمنت، وهي ان انت التكست عندك هنا، يعني انا اوريدي التصميم بالشكل ده مبعوث، مساحه الامان اللي موجوده هنا قليله جدا، محتاج ان هو ينزل لتحت والحق مفيش همزه فوق، يعني هي اوريدي عاميه بس مفيش الحق، يعني الحق دي انا الحق، لكن الحق مفيش همزه. نركز برضو على الاخطاء الاملائيه لانها بتفرق في نطق الكلمه نفسها. لكن ان توتال انا مش هقول لك اكتر من كده، التصميم شكله حلو قوي قوي قوي، تسلم ايدك يا مهند. والتصميم اللي بعد كده معانا من اسماء صلاح، واسماء صلاح هنا عامله لنا حاجه جميله جدا، بسم الله ما شاء الله بجد. اسماء انا ملاحظ ان التطور المستمر، كل تصميم وكل تحدي بتشارك فيه بيطلع احسن من التحدي اللي قبليه، ودي حاجه مفرحانه يا شباب بجد. الناس اللي بتشارك في استشاره التصميمات في تطورات بتظهر عليها وحاجات بجد تشرح القلب بجد، والله يكفو عليكم، التوفيق ليكم بجد حرفيا في حياتكم عامه وفي شغلكم في الفتره اللي جايه. نرجع تاني لتصميم اسماء، بجد حبيت القصه، فكره ان هي واقفه بتتسوق من الموبايل كانها واقفه في المحل بالظبط، بس عادي كان ممكن تديني تفاصيل اكتر انها جوه البيت علشان تحسسيني ان هي مش رايحه المحل لابسه خروج ورايحه المحل، لا كان ممكن تحط لي مثلا كنبه هنا زي ما الناس بدات توظف برضو اباجوره هنا، تعملي اي حاجه تدل ان هي موجوده في البيت. برضو النقطه الثانيه اللي قلناها من شويه، فكره الساتوريشن ديزاين يكون ساتوريتد اكتر، كان هيطلع شكله احسن بكتير. ككومبوزيشن وكتوزيع عناصر في تطور ملحوظ اكيد، بس كان ممكن تطلعي لي بالتكست ده لفوق شويه، معاكي مساحه فاضيه ممكن تطلعي التكست فيها. كمان جزئيه الالاينمنت، طالما انت هتالايني، بص هي مش قاعده قوي، بس طالما انت هتعملي الاين من اليمين خلي التكست الاين من اليمين، فكان ممكن تكتبي التكست بتاعنا اللي هو الحق خصومات شي ان عادي جدا وتحطي لوجو شي ان من هنا، كان هيطلع احسن كتير على فكره. بالمناسبه نقطه كمان وهي ما عجبتنيش قوي بصراحه، فكره الشيب، ان انت تعملي مثلا شيب وتشيلي الفل وتنزلي دروب شادو والكلام ده وتحطي العناصر الملزوقه، في افكار كتير جدا لو عملتي انسبيريشن كانت هتطلع لك ان هي مثلا تطلع على شكل ازازه مثلا او حاجه زي كده، او ايكونز اوريدي شكلها فعلا واقعيه، كانت هتطلع بشكل حلو جدا اكتر من اللي انت وصلتي له. برضو انت عملتي مجهود بصراحه، انا شايف المجهود بصراحه تسلم ايدك عليه، حبيت قوي التصميم بتاعك، بس محتاج تظبيط اكتر واكتر، وباذن الله تظبط معاكي في التصميمات اللي جايه، وبالتوفيق ليك يا اسماء. والتصميم اللي بعد كده معانا من عبد الحكيم من الجزائر، يعني هو بيبعتها اسمه عبد الحكيم من الجزائر، فاحنا هنقول عبد الحكيم من الجزائر، بس عايز اكد عليك يعني معلش هو الاسم الثنائي، انا عارف تقريبا ان الجزائر عندكم الاسم بيكون يعني اللقب اللي بيتقال الاول بعد كده اسمك، فابعت اسمك باللقب عادي مفيش مشكله، هنقول مثلا عبد الحكيم محمد، عبد الحكيم لا شيء، يعني عبد الحكيم كذا، فتاكدوا يا شباب بالله عليكم الاسم الثنائي، في ناس بتستبعد بسبب اسمها على فكره بالمناسبه، فهنركز بالجزئيه ديت يعني عشان ما نتلخبطش كده وما نضيعش على نفسنا المجهود اللي احنا عملناه. وبشكل سريع بصراحه عجبني يا عبد الحكيم، انت عملت مجهود كبير جدا، حاولت تظبط البرسبكتيف في مساحه 2 دي بشكلها حلو قوي بجد، كفو عليك على الشغل المجهود الباين والواضح قدامي. خلينا بشكل سريع نخلي التصميم احسن واحسن، يلا بينا يلا بينا. عجبني قوي الحق خصومات شين، فكره ان انت برضو ايه جبت التليفون هنا كانك عند الكاشير وانت اوريدي اصلا مش رايح للكاشير ولا حاجه، هو التليفون رايح مكانك بيتسوق يعني وكده، فبجد كفو عليك. حبيت بس ايه بشكل دايركت نقول لك على التعديلات الاساسيه، وهي دي ما ينفعش تبقى في النص ومفيش حد بيعملها في النص. طب احطها فين يا ابو حميد؟ انجلش قلنا من الشمال كده، ممكن تحطهم جنب بعض مش لازم فوق بعض، كان هيدي لك شكل افضل. ممكن تكبر شويه شي ان سنه صغيره وتخليها داخله يعني لجوه شويه، ما تبقاش مرميه ناحيه الجزء اليمين ده، كانت هتطلع احسن بكتير من ما هي عليه. عجبني الكابشن وفكره السيل اللي انت عاملها هنا بشكل ما لذيذه وحلوه. كان ممكن تطفي لي شويه الجنب، حسيت ان هو لاسع بتاع الموبايل، محتاج ان هو ينطفي اكتر. حسيت ان في كونتراست عالي قوي ما بين الشادوز اللي موجوده في التصميم والهايلايتس اللي موجوده في التصميم، محتاج ان التصميم يتوازن اكتر شويه، ان انت تفتح شويه من الشادوز، تفتحها شويه تحس ان الباك جراوند ناعمه اكتر، ما تكونش غامقه او مطفيه قوي، هي اوريدي عامله فوكس بشكل لذيذ بس ما تكونش تقيله قوي كده. كمان جزئيه اللسعه اللي احنا قلنا عليها ديت هتفرق معاك جدا، برضو تشوف مصدر اضاءه جاي منين ورايح فين. فانا بصراحه كمصدر اضاءه مش عارف احدده، يعني مش شايف هو جاي منين ورايح فين صراحه. فيعني على افتراض نقول مثلا ان هو جاي من هنا
واللي هو اصلا حاطط شادوات انا مش عارف برضو ازاي ان هو جاي من هنا وفي شادوات، فانا اعتقد ان هو جاي من ورا مفيش مشكله او جاي من الجنب، فعلى اساسه تبدا توزع الشادوز اللي موجوده على الارض عشان تحسسني ان فعلا ايه الحاجات دي موجوده على الارض. فكره الشادوز برضو الغامقه اللي نازله هنا محتاجه انها تكون ناعمه اكتر من كده. العلب نفسها بص تحس ان انت ايه كنت بتحاول تظبطها ومركب كذا علبه فوق بعض واضحه، فانت عملت مجهود ويحترم والله، بس محتاج ان انت تبني برضو على اسس مظبوطه من ناحيه البرسبكتيف ومن ناحيه النسب ومن ناحيه الالاينمنت للعناصر نفسها. فكفى عليك، انا مش هقول لك حاجات كتير بصراحه، ممكن تدي كونتاكت شادو هنا شويه كده على العناصر من قدام. برضو عايز اكد على فكره ان شين ما بيبيعش الحاجات اللي هي محطوطه في الباكت ديت، يعني ارجع برضو الموقع نفسه بيبيع ايه، لان ده لو اعلان رسمي هيترفض، فخلي بالك من نقطه زي كده. برضو خليني اقول لك على نقطه كمان، وهي فكره الدوج والبرن اللي موجودين هنا حسسني ان العلبه نفسها معوجه، فاهم، مش ماشيه ناعمه، وفي الطبيعي السله بتكون ناعمه. فيعني خلينا نجمع كده المشاكل بشكل سريع. التصميم محتاج ان هو يكون انعم شويه، محتاج الريتاتش نفسه يكون اخف وانعم برضو، مش عايزين الحاجات تكون حاده. حدد مصدر اضاءتك واظبط على اساسها بقيه العناصر، والتصميم شكله حلو قوي، وتسلم ايدك يا عبد الحكيم. ونختم التصميم الاخير معانا من عبد الله عمر. وعبد الله عمر هنا يعني بصراحه انت عملت مجهود كبير، وانا شفت التصميم الثاني وده بصراحه احسن بالنسبه لي. خلينا بشكل دايركت، يعني هو انا حسيت ان هو متارجت شويه اكتر مصريين بسبب الزحمه اللي موجوده فيه، هو يعني محتاج يكون اخف شويه من حيث الزحمه ديت. بشكل دايركت برضو سريعا، الالوان فيه كتير، يعني انت لعبت على الاحمر والاورنج والبنفسجي والجريهات وسيان، وفي اورنج واصفر. تابعت كتير جدا على الوان كتير جدا. لو كنت حددت لي الوان معينه زي ما الناس كده اشتغلت على الوان محدده كان هيطلع معاك احسن بكتير. فحدد الكلر باليت المناسبه معاك وكمل على اساسها التصميم بتاعك. برضو خليني بشكل دايركت نقول لك ان انت تصغر شويه الايكونز هنا، ما تكونش، انا عارف انت بتحاول تعمل ايه ان دي تكون عنصر او بوكس كده مع بعضها بحيث انها تكون كتله على بعضها بمعنى صح، لكن اعتقد ان انت كان ممكن تاخد الاثنين دول مع بعض كده وتبدا تصغرهم في نفس مكانهم عشان تحقق السيمتريكال بالانس اللي انت عاملها مع التكست. كمان تخفيضات العيد ممكن انها تتظبط اكتر من كده، انها مثلا تكون من غير كيرف، وفي نفس الوقت شيء ان تبقى في النص، وانت برضو كده هتبدا تحقق لي السيمتريكال بالانس. طبعا اللي انا بعمله ده كروكي، يعني ما حدش ياخد عليه بالظبط، انا بشاور بس من خلال القلم اللي معايا. فكره برضو تصل الى 85% ما حسيتهاش بصراحه عبد الله، ما حسيتهاش. محتاجه انها تكون يعني 3D اكتر من كده، ما تكونش ما فيهاش تفاصيل بالشكل اللي انا شايفه قدامي ده، وبرضو يعني تكون متماشيه مع بعضها. تصل الى 85 حسيتها مش متماشيه مع بعضها ومرميه بشكل مش عليه فوكس، رغم ان انت ضفت برضو نفس الجزئيه ديت احنا اتكلمنا فيها من شويه، انت ضفت اوريدي الخصم من دماغك. لو ده اعلان رسمي فده هيبقى مشكله، وهترجع تاني تعيد التصميم تاني بشكل مختلف. فيعني النقطه دي برضو مهمه. كان ممكن تخلي على الفوكس اكتر يكون على الموبايل، بحيث ان الموبايل مثلا يكون كتله كبيره اكتر في التصميم، وتخلي العناصر التانيه ديت حوالين الموبايل بشكل ايه لافف حوالين الموبايل مثلا، او بشكل ما شكله لذيذ. عجبني السليبريشن اللي انت عامله في التصميم. شادوز بس التقيله دي ما كانش ليها لازمه قوي في التصميم، او يعني هو برضه عطيه شكل لذيذ. وين توتال المشكله الرئيسيه في الالوان، والمشكله الرئيسيه على النسب اللي موجوده في التصميم. وزع عيني بالشكل اللي انت عايزه يا صديقي، وبجد التصميم كفو عليك وتسلم ايدك يا صديقي. ونيجي للحظه اللي الكل بيستناها، ويمكن في ناس بتروح تجري كده تشوف مين اللي كسب، فانا جاي النهارده اكلمك انت يا صديقي. ايوه ما تجريش، واسمع الكلمتين دول ضروري جدا. فكره انك تشوف مين اللي كسب وتروح تشوف النقد بتاعهم ده مش هيطورك في شيء. احنا بنقول مين اللي كسب عشان نحفز الناس اكتر تنافس على المركز الاول والمراكز الثلاثه الاولى، لكن مش معنى كده ان انت لا ده انا داخل اشوف مين الثلاثه اللي كسبوا واروح اتفرج على تصميماتهم. طب بالنسبه لبقيه التصميمات ما طلعتش ليه؟ طب انا لو الاهم في الثلاثه هعرض لك الثلاثه بس واريح دماغي، ما اعرضش التسعه. فاهم قصدي ازاي؟ فما تجريش على الثلاثه، اتفرج على التصميمات كلها، جري في التصميمات كلها، ابدا اسمع اللي بيتقال، ابدا شوف المشاكل، وابدا ركز في الاخطاء عشان ما تقعش فيها. لكن ما تجريش تبص على مين اللي كسب وتشوف تصميماتهم، لان مش ده المهم ومش ده الفاليو من استشاره التصميمات. استشاره التصميمات هدفه انك ما تقعش في اخطاء غيرك، وتتقي الاخطاء ديت في شغلك انت الشخصي، فتبدا تطلع تصميمات احسن، تبدا تطور من نفسك بخبره عمليه من غير ما تحقق الخبره دي على ارض الواقع، فتستفاد وتتطور. لكن فكره انك تشوف 3 تصميمات مش هتتطور بالقدر الكافي معانا. لو انت لسه اول ما تتفرج عليا انزل اعمل سبسكرايب وفعل زر الجرس ما تنساش، عشان بجد محتاج الدعم ده اكتر.
وتسيب لنا في الكومنتات كده رايكم في استشاره التصميمات ازاي ممكن نطور منها، ودعموني بكومنتات كده حلوه يا شباب. بجد انا بحب اقرا الكومنتس جدا، ولو لاحظتوا برد على كل الكومنتس حرفيا، فهسيب كومنت كده يشجعني. وتعالى نشوف مين اللي كسب معانا بالمركز الثالث. ويفوز معنا بالمركز الثالث الشخص اللي عمل التصميم الرايق قوي. البنت خلاص اشترت الحاجه وماشيه على ريد كاربت وطالعه من الموبايل حرفيا. بجد التصميم شكله حلو، والستوري اللي انت حققتها لي من التصميم شكلها جميل جدا. ويفوز معنا بالمركز الثالث لاشين ديزاين. كفى عليك يا لاشين، وبجد تصميم حلو قوي. بالتوفيق ليك في التحديات اللي جايه، وتطلع معانا بالمركز الاول ان شاء الله. ونيجي للمركز الثاني واللي دايما بينافس على المركز الاول، بس بيتفوق المركز الاول بشكل ما عليه. بجد حرفيا التصميم بتاع النهارده المركز الثاني حرفيا يستحق يكسب معانا، وحرفيا التصميم تحفه جدا. بجد تفوقت على نفسك يا صديقي. يفوز معنا بالمركز الثاني شخص كسب معانا في التحدي اللي فات. ايوه بالظبط، يفوز معنا بالمركز الثاني كريم الشعراوي. كفى عليك يا كيمو، بجد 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 التصميم حلو قوي وحبيته جدا. تسلم ايدك، ومستني منك مشاركتك في التحديات اللي جايه. تفوز معنا بالمركز الاول وتحافظ على المركز يا صديقي، خليه معاك على طول. ونيجي للي كسب معانا بالمركز الاول، واللي هو قفل التحدي النهارده وقال لك التحدي ده في ايدي يا شباب، وخلاص قفل بقى الدنيا ديت. خلاص الحلقه دي بتاعتي، حلقه رقم 18 من استشاره تصميمات في تحدي شي ان. النهارده بصراحه انا فخور ان انا هعلن بالاسم ده. وحرفيا عايز اقول لك ان انا دخلت شفت تحدياتك اللي فاتت، واشوف انت كسبت معانا ولا عملت ايه. فشفت كميه تطور تدريجي حصل حرفيا. بجد انا فخور ان انا هقول ان انت اللي كسبت النهارده التحدي، لانك فعلا تستحق. انت تحديت نفسك بشكل مستمر، كنت دايما بتشوف اخطائك فين وبتطورها. وبجد بجد بجد كفى عليك وتستحق تحدي النهارده. وانا متاكد ان كل اللي بيتفرجوا علينا النهارده متاكدين تماما وعارفوا مين اللي كسب في تحدي النهارده. يفوز معانا بالمركز الاول ماجد حسين. كفى عليك يا ماجد، بجد فخور بيك يا صديقي، وفخور بالتطور اللي انت وصلت له. حاجه بجد تشرف، وحاجه بجد جميله جدا. ويعني مستني منك مشاركتك في التحديات اللي جايه، وحاول تحافظ على المركز الاول. وبالمناسبه شباب، يعني لو انت بتتفرج علينا وشفت تصميمك ما طلعش، فمش معنى كده تصميمك وحش زي ما قلت لك في اول الحلقه. بالعكس تصميمك ممكن يكون قوي جدا، بس في حد تفوق عليك ولو بحاجه بسيطه جدا. زي ما قلت لكم كان الموضوع صعب في ان انا اختار التسعه النهارده، فمش معنى كده ان تصميمك وحش، لا بالعكس حلو جدا. ولو انت شايف ان تصميمك ما طلعش، فانا مش هتابع بقى استشاره تصميمات وخلاص بقى، وازاي ده انا تصميمي احسن مش عارف ايه. لو انت ما عندكش روح المنافسه، لو انت مش عايز تطور من نفسك، انا بقول لك ما تشاركش في استشاره تصميمات. عايز تتفرج بس وخلاص، مش عايز تشارك، براحتك مفيش مشكله. وبرضه هتكتسب البنفيتس اللي انت عايزها، وهتتفوق على نفسك من خلال ان انت تشوف اخطاء غيرك. لكن ان توتال التصميمات بجد اللي قدمت تحفه جدا، وتسلم ايديكم جميعا. لو اسمك ما طلعش معانا النهارده، او لو تصميمك ما طلعش، مش معنى كده ان تصميمك وحش، بالعكس تصميماتكم كلها جميله. والتوفيق ليكم في التحديات اللي جايه، واشوفكم على خير الحلقه الجايه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.